تعاي. يا ستار. خبر كلش مو حلو. يما يا ستار يا رب. قلبي وقف. ما وراك خير. على كل واحد عنده إيه؟ مليون متابع إيه؟ يدفع 500 ألف. قول بالعباس. بالعباس. شو انا شعلي يا يما؟ شنو شعليك؟ متابعينك يعرفونك ومتابعينك انا بيها عليها يا اللي يعرفني. شو تبريت من عندهم؟ اتبرى منهم، ما اعرف اي واحد ولا اعرف متابع. هسه راسلهم وشوف. وابو فاضل كل شهر منك 250 ومني 250. انا ما عندي ولا فلس واسال متابعينك. أنتم يعني متابعينك. متابعينك. تتذكرين من كنا نتعارك تقولين اصلا متابعينك على مودي انا. لا تتذكرين؟ لا لا ولا متابعين على مودك انت يتابعون. لا والعباس على مودك انت. شوف انا لا عندي فلوس ولا انطي فلوس. انا خليني اقول لك شغله، خليني اقول لك. معروف. سبحت ايه وياي، حضرت غراضي. إيه؟ هسه واروح اسافر. تاخذني وياك عليك واخذ العباس. واخذ انت منو؟ اخذني وياك. ما اخذك وياي، انت ناقص لا. يظلون يطبون عليك. يا ناقص يا ناقص يا ما تستحي تاتي تعوفني وتشرد. شلون اخذك تروح تروحين وين وياي؟ تروح تشرد؟ وين اي تروح؟ دولة بكيفي. وياي لفك على هاي قلبيتك الخايسة. لا تظلون يا تتجوزين، لفيك. لا تظلون يا تتجوزين. انت ما متجوز عليك. متابعينك الناس، اسالهم قلت لهم متابعين من؟ هسه كذا. مو سيجو؟ لا متابعين. والعباس متابعينك. لا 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 ما حد متابعني انا. يعني متبريه. منين؟ متبريه من كل المتابعين. ها. انا كلش ابد ما اريد. لا وكيفك انت؟ اصلا هم متابعيني على مودك، هم لا دائما لا يقولوا لا لي. لا لا متابعيني انا على مودك. لا والعباس متابعينك. انا شنو تابعوني؟ 250 يلا على الحاضر بسرعة. بدي اروح، بدي اروح اعطي 250 ناقص. يلا الرخيص الناقص. تعالوا ببيتنا بالجنينه، تعالوا على امي. اي علي سيجو تعالوا. تعالوا متابعين لهم متابعين امك الصدق.